هلا والله حبايب، squad يلحقني مباشرة. اصعد فوق، بس عبي دمك، لا تطول لان راح يستلموك نيدات وحرقات. ما مات، هاي كلها damage وما مات. انه ايش damage؟ شنو؟ عم بتنكلتنا؟ من تعبي دمك لا تنزل، روح بالبلكون، اقعد بهاي الزاوية وانتظر ويا ما يطير اول واحد تنوكه وفورا تصعد تفنشه، حتى شنو؟ جماعته يرتبكون ويعصبون ويبوشولك بشكل سريع. طيب، من يكون الخصم جواك وانت عندك هاي الميزة، فقط اقفز ودوس عليها، راح يصير اللاعب مالتك سريع، ومن تنزل فقط طول مشيتك باتجاه واحد وراح تنوكه. okay، ناس قدامي، اول ما تنوك واحد من عندهم مباشرة تقدم بالاجنحة، لا تنطي فرصة، ومو شرط تروح عليهم فورا، عادي تنزل مسافة قصيرة بينك وبينهم حتى تنوك او تكون عندك سيطرة اكثر من قبل. اليوم على الشمر. شوفوا. okay، خلصوا ذولا، اكو واحد بالغرفة، لا تدخل له، انتظر، هو قاعد لك بس ينتظرك تدخل، اول ما تدخل يشغل ال PKC مالته، انتظره يسوي حركة غبية وبعدين ادخل وتكتله بشكل سهل. من تكون اخر zone بال mode وبناياته هواي وهواي ناس يمك، شنو تسوي؟ بالبداية تلعب نيدات، واهم شي لا تطلع من البيت اللي انت بيه حتى شنو؟ ما تنغدر. جوا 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 جوا، على اليسرى واحد، على اليسرى شوية، ايه، كفو، finish. شالو يونس، باقي الكل مالتك. يصعد. وتفوز ال game بشكل سهل. مثل ما قلت لكم، النزلة سريعة كلش مهم، اذا تستخدمونه بشكل صحيح راح تسيطرون على ال mode بشكل سهل، واللي يقول شلون انزل نزلة سريعة شارح عليه اكثر من مقطع. بس ما يلود، ما يلود. ربنا هاي. Help! اكل دم. طيب، ناس قدامي، تجي وتقعد بهذا المكان وتركز على الصوت، اول واحد يدخلك تقوم وتمشي نفس الاتجاه اللي هو دخل بيه وتلزقه بطلقة shotgun. الاخ راح يدخل الغرفة، تعيد عليه نفس الحركة، بس هالمرة تقوم وتمشي نفس الاتجاه اللي هو دخل بيه وتعكس مشيتك بنص الطريق وتقتلهم بشكل سهل. okay، ناس قدامي، ويا تقدمك الهم تحضر روحك حتى من يطيروا لك تسوي لهم حركة مفاجئة تصدمهم بيها. علي ولا ايه؟ طيب، اثنينهم طاروا لي هنا، المفروض شنو اسوي؟ بالبداية كنت ماشي صح، بس بعدين غلطت، المفروض ما انبطح، المفروض اطول مشيتي نفس الاتجاه اللي هو ماشي بيه حتى انوكهم بكل سهولة. okay، صاحبهم راح يعالجهم واني هم صاحبي راح يعالجني، بس انت بهاي اللحظة من يعالجك صاحبك ابد لا تنطي فرصة، مباشرة تقدموا عليهم. شرد. وتقتلهم بشكل سهل. من تكون بالعمارة الصغيرة واكو ناس هواي قدامك بالعمارات الكبار، تجي وتفتح الباب وتقعد هنا، لا تظل هنا انت بس على مود يصير لهم حافز يبوشولك بشكل سريع. ويا تقدمهم الك فورا تصعد على الدرج بهذا الشكل، ويا دخولهم الك تقوم وترمي وتسحب ال joystick نفس ما قلت لك بالمقاطع السابقة. تكرر هالشي عليهم وراح تدبلهم بكل سهولة. Okay ناس قدام، بس تنوك واحد مثل ما قلت لك، لا تنطي فرصة، مباشرة تقدم. اسمع صوت ما جاي تطلع. Attack the mark. Watch out. هنا بالمي. من تكون بالعماير دائما اخذ السطح حتى تسيطر على اللي يبوشولك. هاي وش وقت تروح النية؟ Help. كفو. Okay من يكون اكو واحد جوا وتحديدا بهاي الغرفة اللي بالاخير، تجي من الطابق الثاني ومن هذا الشباك وتقفز وتترك ال joystick، وبعدين تدفع دفعة بسيطة ومنظور شخص اول وراح تنوكه بكل سهولة. حبايب بهذا ال fight سويت غلط، اريدكم انتم تكتبون بالتعليقات شنو الغلط اللي انا سويته حتى اعرف منو بيكم يعرف بالتكتيك ويعرف شنو هذا الغلط. شردوا يجيبهم ولك والله براسه دول أربعة. ما صار ذاك الوقت. هل اسمع بالهم؟ انزل انزل انزل. وبس والله حبايب لا تنسون ال like، اهم شيء اذا تريدون استمر بيش محتوى شروحات. وكان ياكم اخوكم برو يونس، احب الخير للكل وانتم حبوا الخير الجميع، وتحياتي لكم جميعا.